أنا اليوم بفوت عند أي وزير في الدولة بيفتح لي بابه بيقول لي أهلا وسهلا وتفضل. ليش؟ لأنه أنا شبيح. عيب؟ ليش بابا؟ أنا شبيح. عيب؟ ليش بابا؟ هذا حق طبيعي، ولك كل الاحترام أولا وأخيرا. أنا شخص شبيح، أنا أصلا شبيح، وبالضغط وبالدعس كنت مثل شبيح صغير. اسمع كل ملاحظة، كل رمشة عين. أنا شخص شبيح أولا وأخيرا، أنا شخص شبيح. اللي ابن النظام قل لك أنا ابن النظام، اللي ابن النظام قل لك أنا ابن النظام. ما حدا بيقرب على شخص الرئيس بالنسبة إلي، أو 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 هذا الموضوع حساس بالنسبة إلي، ما بقدر أقبله. بجوز أنا غلطان، يعني بجوز أنا مخطئ بهالشيء. فأنا بالنسبة إلي أنا تنازلت مشان المصاري. أنا شخص شبيح، هذا مفتاح ال power تبعك. أنا شخص شبيح للأسف.